Suratul Qalam Makkiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Fasatubsiru wa yubsirun. Biayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukazzibin waddu law tudhinu fayudhinun. Fala tuti' kulla hallakin mahin hammazin masya'in binamim manna'in lil khayri mu'tadin 'asim. Utullin ba'da dhalika dhanim an kana dha malin wa banin. Idza tutla 'alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sanasimuhu 'alal khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Idza aqsamu la yasrimunna musbihin ala yastasnun. Fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Fasbat kasanim fatanadaw musbihin an ighdu 'ala harthikum in kuntum salimin. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma 'alaykum miskin. فغدوا على عاد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. فذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم تراكم ذلة فقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوب فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. أن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه مجنون. فما